السلام عليكم ورحمة الله، أهلًا بيكم. يا ترى وقع في إيدِك قبل كده فيديوهات كتير بتتكلم على اجذبي بالطاقة الحاجة اللي أنتِ بتتمنيها، اجذبي المال واجذبي العريس واجذبي البيت الحلو واجذبي الفيلا الحلوة واجذبي السفرية الحلوة، أكيد تعرضتوا لها صح؟ أكيد شفتوا النوع ده من الفيديوهات من معالجين الطاقة، اللي بيقولوا عليهم معالجين الطاقة. للأسف تفشت في المجتمع موضوع معالجين الطاقة والكلام الكتير على جذب كل حاجة بتتمنيها، كل حاجة بتتخيليها هتتجذب ليكِ، اقعدي في أوضة فاضية وتخيلي الحاجة ديّة بتحصل لِك ويالّا هاتيها ويالّا هتتحقق لِك. تفتكروا الكلام ده منطقي؟ بعقلكم والفطرة السليمة اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقكم عليها، أنتم حاسين إن الكلام ده منطقي؟ أنا عن نفسي باشوف الكلام ده يعني بالفطرة كده كلام غير منطقي. ولو كان منطقي كان علّمه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما كان ربنا سبحانه وتعالى قاله لنا في القرآن، لكن هل أنتم بقى يعني معالجين الطاقة أنتم بتجيبوا لنا دين جديد، دين إحنا ما نعرفوش؟ أنتم وصل لكم حاجة في وحي كان يعني بدأ ينزل لكم بعد الرسول صلى الله عليه وسلم ما مات ب1400 سنة، ففي بقى وحي بينزل لكم دلوقتي بيقول لكم علّموا الناس علم الطاقة، وإن أنتم لمّا تقعدوا في أوضة وتقعدوا تتخيلوا الحاجة اللي بتتمنوها، هتقوموا بقى من الموضوع ده تلاقوها جات. وتعالوا نضّفوا مش عارفة إيه، شفرات الطاقة، وتعالوا نضّفوا جسمكم من السموم، وتعالوا أنتم يا جماعة أرجوكم ما حدّش ينضحك عليه، خاصةً كلامي للبنات، البنات اللي بتروح تدفع مبالغ محترمة في كورسات وفي جلسات وفي دورات بالعبط ده، أنا مش باسميه غير عبط، ليه؟ هو أنا لمّا أتخيّل حاجة وفي الآخر ما تحصليش وأطلع بسقف أحلامي جدًا وفي الآخر ألاقي نفسي نزلت على جذور رقبتي زي ما بيقولوا، هاحس بإيه بعدها؟ أنتم عارفين الناس دول بيعملوا إيه فيكم؟ الناس دول بيودوكوا لحالة من حالات الانفصام في الشخصية، أنت مش عايش الحياة ولا الواقع بتاعك، أنت عايش في الخيال، أنت انفصلت عن الواقع بتاعك ودخلتِ جوّه في حالة من حالات الخيال، فلمّا ما تحصلكيش اللي أنتِ بتتمنيه ده وما يتحققش في الأرض الواقع، فيجرى لِك إيه؟ فيجرى لِك إن اكتئاب أكتر، وحالتِك النفسية تسوء أكتر، وتقولي اشمعنى أنا؟ فتزدادي اتصال بالناس دي أكتر، وتتعمقي معاهم أكتر، فتدخلي في الخاية اللي هم عاملينها لِك أكتر وأكتر. عشان كده أنا فيديو النهارده ده باقدّمه كنصيحة خاصة للبنات، أرجوكِ ما تخلّيش حد يضحك عليكِ، اوعي يعني تُقعي في الخاية اللي هم بيعملوها ليكِ دي. الناس اللي بتقعد تقول لِك أنتِ هتجذبي كل حاجة، عايزة العريس هتجذبي العريس، عايزة المال هتجذبي المال، إزاي؟ أنا اللي أعرفه واللي ربنا سبحانه وتعالى خلقنا عليه هو حاجتين 2 عشان أحقق هدف أنا نفسي فيه وباتمناه. الحاجة الأولانية إن أنا هادعي ربنا سبحانه وتعالى بيها، يعني أنا أول توجهي هتبقى لربنا سبحانه وتعالى، يا رب أنا نفسي في الشيء الفلاني، يا رب ارزقني هذا الأمر، اللهم ارزقني هذا الأمر ووفقني فيه طالما فيه خير ليّا، ده الأمر الأول. الأمر التاني إن أنا هاسعى، إن أنا هاشتغل، مش هاقعد في أوضة وأغمض عينيّا وأتخيل الحاجة اللي بتحصل لي دي. طيب تعالَ أفسّر لِك النقطتين دول. أنا لمّا بادعي ربنا سبحانه وتعالى، الدعاء إحنا قُلنا إن هو ليه 3 مراحل أو ليه 3 أوضاع، الوضع الأولاني إن ربنا سبحانه وتعالى يستجيب لِك الدعاء ده، لو في خير ليكِ، وده طيب لو هو في شر ليكِ، الحالة التانية لو ده شر ليكِ ربنا يبعده عنِّك، وإيه كمان، ربنا يخلفِك حاجة تانية في الدنيا وفي الآخرة. تالت حاجة إن ربنا سبحانه وتعالى يعوّضِك بقى في الآخرة. طيب في أوقات كتيرة أوي دعينا وربنا سبحانه وتعالى استجاب وكلنا شُفنا حاجات الحمد لله ربنا دعينا بيها وربنا استجاب لنا، وفي حاجات تانية لمّا دعينا ربنا بيها ربنا ما استجابهاش، وفي ناس كتيرة وكلنا مرّينا بالتجربة دي برضه مش أنا بس لوحدي، أكيد كلنا مرّينا بتجربة إن إحنا دعينا دعوة وبعد كام سنة اكتشفنا إن الحمد لله إن ربنا ما استجابلناش الدعوة دي في الوقت ده، الحمد لله وبقينا نحمد ربنا فعلًا على إن ربنا ما استجابهاش في الوقت ده، الحمد لله يا رب، أنت تعلم الغيب مش إحنا. فسبحان الله الحمد لله يا رب، ده يعني أقول لك إيه، لو مش دين الإسلام وكان تخيّلوا كده لو الدين بتاعنا كان كل دعوة أنتِ بتدعيها يستجيبها لِك، تُستجاب، يعني هتستجاب الخير وهيستجاب الشر، أنتم متخيّلين؟ فمن نعمة ربنا لينا لو فكّرتِ شوية تلاقي فعلًا دي نعمة، إن ربنا سبحانه وتعالى ما يستجيبش بعض دعائِك لإنه شر ليكِ،
مش خير ليكِ، مش ممكن يكون مش خير ليكِ خالص، وممكن يكون خير ليكِ بس مش دلوقتي، ربنا هيأخرها لِك شوية. فيبقى الدعاء ده ممكن يا إما يتحقق لِك دلوقتي، يا إما ممكن يتأخر شوية، يا إما ممكن ما يتعملش خالص في الدنيا وربنا سبحانه وتعالى يعوضِك عنه في الآخرة. لدرجة إن يُقال أنا يعني مش فاكرة نص الحديث، إن بيُقال إن أهل الجنة لمّا بيشوفوا حسناتهم وثوابهم حسنات وثواب معيّنة كده حصلوا عليها فيسألوا فيقولوا ده بسبب دعائك اللي دعيته في الدنيا وربنا سبحانه وتعالى أجّله لك في الآخرة، واستبدله لك بهذه الحسنات بدالها. يعني أنا للأسف مش فاكرة بس نص الحديث ده. طيب ده بالنسبة للدعاء. طب بالنسبة للعمل، إن أنا أعمل وأجِد في عملي وإن أنا أقوم وأعمل خطة كده إزاي أنا نفسي أوصل للهدف ده، أنا عايزة يبقى عندي عربية، أنا عايزة أحقق مثلًا مبلغ مادي معيّن. طب أنتِ بتشتغلي والّا أنتِ هتقعدي في الأوضة تتمني وتتخيلي وينضحك عليكِ؟ لأ، فوقي كده، ما تخلّيش حد يضحك عليكِ. ده هدفي النهارده في كلامي معاكِ، ما تخلّيش حد يضحك عليكِ، ما تسمحيش لحد يعني يلعب بيكِ بالشكل ده. أنتِ ما شاء الله إحنا الجيل ده كُلّه ما فيش حد فيه جاهل، الجيل ده كُلّه متعلِّم، وحتى بأبسط أنواع التعليم أنتِ لو عرضتِ الكلام ده على عقلِك وعلى فطرتِك السليمة، فطرتِك هتقبل الكلام ده، هترفضه، هتحسّي إن هو إيه ده؟ هو إيه تعالوا هو إيه الناس اللي بيقولوا إيه، تعالوا لمّا أعلّمكم الاستغفار، نعم؟ يعني إيه؟ يعني إيه تعالي أعلّمك الاستغفار؟ الاستغفار ده علّمه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكتر من 1400 سنة، وعلّمنا الاستغفار، وعرفنا إن الرسول صلى الله عليه وسلم في الجلسة الواحدة بيستغفر الله أكتر من 70 مرّة، وعرفنا إن في حاجة اسمها سيد الاستغفار. أنتم جايين تقولوا لنا بقى دين جديد، أنتم حضراتكم ابتكرتوا حاجة جديدة ما كناش نعرفها، ما كانتش نزلت في القرآن وما نزلتش في السنة، فأنتم بتقولوها لنا؟ لأ طبعًا، مرفوض اللي أنتم بتقولوه، وما فيش حاجة مصدّقة غير كلام الله عز وجل في القرآن الكريم، وما قيل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أقوال وأفعال. طيب لو كان الرسول عليه الصلاة والسلام بيكذب، ما كانش بقى قعد هو والصحابة أيام الغزوات، في عز وقت الغزوات والحروب والمعارك اللي كانت طاحنة دي، اللي كان بيروح فيها صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام، وكانوا بيُقتّلوا، وكان بيفقد من الصحابة حفظة كتاب الله. طب ما كان بقى الرسول صلى الله عليه وسلم أولى إن هو يقعد بقى دلوقتي هو والصحابة بالليل كده وهُم صاحيين الصبح رايحين المعركة، يقعدوا بقى يجذبوا الطاقة بتاعة النصر ليهم بقى. ده اسمه إيه اللي أنتم بتقولوه ده؟ ده معناته إيه؟ حرام عليكم، حرام عليكم تضحكوا بعقول الناس. يا بنتي رزقِك عند ربنا، زواجِك مكتوب عند ربنا وأنتِ جنين في بطن أمِّك، ربنا سبحانه وتعالى كاتب لِك كل حياتِك، كاتب لِك هتتولدي إمتى، وكاتب لِك رزقِك هيوصل لِك إزاي، رزقِك ده إيه وهيوصل لِك إزاي. وكاتب لِك والرزق ده من ضمنه زوجِك وأولادِك وكل لقمة أنتِ هتاكليها، وكل شوربة ماء أنتِ هتشربيها، اوعي حد يضحك عليكِ بقى. طيب وكاتب لِك سبحان الله آآ شقي أم سعيد، يعني حياتِك هتكون في شقاء والّا في سعادة، ولإن ربنا عالم بالغيب، عالم إيه اللي هيحصل، عالم. ربنا سبحانه وتعالى بيقول إنا هديناه النجدين. إما شاكرًا وإما كفورًا، هديناه النجدين يعني إيه؟ يعني هديناه الطريقين، الطريقين قدّامِك، الخير قدّامِك والشر قدّامِك، أنتِ هتختاري إيه؟ اللي هتختاريه ربنا سبحانه وتعالى عشان هو اللي خلقِك عارف أنتِ هتختاري إيه، هو ربنا ما أمركيش تختاري حاجة منهم، لا أمرِك تختاري الخير ولا الشر، إن ربنا سبحانه وتعالى سابِك تختاري على راحتِك، فأنتِ إنا هديناه النجدين، إما شاكرًا وإما كفورًا، على راحتِك، أنتِ حُرة. طيب ده بالنسبة ل ال ال في الحياة أنتِ سع س ش شقي أم سعيد. رابع حاجة ميعاد وفاتِك، ربنا سبحانه وتعالى كتبه، فيبقى ما فيش حاجة اسمها أقعد في الأوضة وأقعد أجذب العريس، وأقعد في الأوضة وأقعد أجذب المال، وأقعد في الأوضة وأقعد أجذب النجاح، لأ، ربنا سبحانه وتعالى علّمنا إن هذا الدين يؤخذ بالأسباب فيه. خُدي بالأسباب، امشي واسعي، عايزة تحققي حاجة معيّنة، الحاجات اللي ينفع نسعى لها زي الشغل والمال والحاجات اللي زي دي، أقول لِك أيوه، اعملي لها خطة، وماله إن أنتِ تتخيّلي نَفْسِك وأنتِ ناجحة، علشان لمّا تتخيّلي نَفْسِك وأنتِ ناجحة لأ خلاص بقى أنا مش عايزة أنا عايزة أبطّل الكسل، لا، لا، لأ، أنا متخيّلة نَفْسي وإن أنا ناجحة، أنا عايزة أشتغل على النقطة دي فعلًا، والله أنا حاسة إن أنا فعلًا عندي إمكانيات حلوة ربنا سبحانه وتعالى رزقني بيها.
كل حاجة نرجّع فضلها لله عز وجل. ربنا الحمد لله رزقني بمجموعة من الصفات، الصفات دي تؤهّلني إن أنا فعلًا أنجح في الحاجة الفلانية دي، بس أنا محتاجة إن أنا أطوّر مهارتي فيها شوية. طيب أنا عايزة أزوّد المهارة دي شوية، طب ما أنا آخُد كورس. على فكرة عايزة أقول لكم كورسات اليوتيوب تكاد تكون ممتازة. كورسات اليوتيوب ما تتخيلوش إن هي أقل أهمية من الكورسات المدفوعة، لإن كورسات اليوتيوب الناس بتجتهد يا جماعة. أي مُنشئ محتوى على اليوتيوب بيجتهد إن هو يقدّم حاجة محترمة، علشان تلقى بقبول الناس المحترمين زي أمثال حضراتكم، علشان يتم المتابعة والناس يبقى ليّا متابعين وليّا ناس معجبين وعلى صفحتي. فأنا عشان أنا أرقى بعقل الإنسان اللي قدّامي ده، أنا لازم أكون أنا باحترمه ولازم أقدّم له قيمة. فما تتخيلوش إن الكورسات اللي بتُقدّم على اليوتيوب هي كورسات أو كلام سفيه كده. لأ، حضرتك بتتخيّل الشخص اللي أنت بتسمع له وبتبدأ تسمع له وبتبدأ تستفيد من خبرته، تستفيد من مجاله اللي بيقدّمه. فما تقللوش من حجم كورسات اليوتيوب اللي هي مطروحة للجميع بشكل مجاني. نِفْسِك في أي مهارة اتعلّميها من اليوتيوب. نِفْسِك في تعليم لغة، ما شاء الله أساتذتنا في اللغة الإنجليزية واللغات الأخرى ما شاء الله ما خلّوش حاجة إلا وذكروها وقالوها. حقيقي اليوتيوب عامل عظمة، إن إحنا المحتوى أو مقدّمين المحتوى بيقدّموا أحسن ما عندهم فعلًا. فما تقلليش منهم، حاولي تشوفي أنتِ نِفْسِك تعلّي مهارة إيه عندِك وادخلي جرّبي أكتر من فيديو واعملي لنَفْسِك خطة إنِّك مثلًا هتتعلّمي المهارة دي في خلال مدة كذا. والله مهارة عن مهارة يا جماعة أكيد بتختلف، كل مهارة مثلًا محتاجة مدة معيّنة مختلفة عن التانية. شوفي أنتِ المهارة اللي أنتِ عايزة تتعلّميها إيه كلغة، كبرمجة، فوتوشوب. شوفي أنتِ عايزة تتعلّمي مستوى قصدي من مستويات الويندوز مثلًا. شوفي أنتِ يا حبيبتي عايزة تتعلمي إيه، واتعلمي وثقّفي نفسِك وعلّي من مهاراتِك واقري كُتب وعلّمي نفسِك. كل ده هيساعدِك إن أنتِ ترقي بعقلِك. ولمّا ترقي بعقلِك وييجي لِك بعد كده يقترح عليكِ الفيديوهات اللي هي ياخدوكِ فيها في السكة الوحشة أوي ديّة، البعيدة أوي، أوي، أوي عن العقل وعن الدين وعن المنطق وعن الأخلاق وعن كل حاجة. هتلاقي نفسِك بترفضي، لإن بقى عندِك ثقافة وعلم ووعي يخلّيكِ تقولي الكلام ده غلط. ما فيش حاجة اسمها أجذب الطاقة، ومفيش حاجة اسمها تعالوا أمّا أنضّف الشفرات إيه ده؟ أنا بانضّف نفسي كُلّي على بعضي كده لمّا أقعد أقول أستغفر الله العظيم، أقعد أستغفر ربنا سبحانه وتعالى. لمّا عايزة الرزق أصلّي على سيدنا محمد، عايزة الرزق والاستغفار في وقت واحد، أصلّي على سيدنا محمد. هاعمل لكم بإذن الله فيديو خاص بالذكر. نذكر ربنا إزاي بالطريقة اللي الرسول صلى الله عليه وسلم علّمها لنا. أنا مش هاجيب حاجة غير من الكتاب والسنة، ومش باعترف بحاجة غير من الكتاب والسنة. وما باقتنعش الحمد لله، الحمد لله الذي رزقنا فطرة سوية، الحمد لله. ربنا يديمها علينا وعليكم يا رب بالخير. أتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم، وإن شاء الله الفيديو الجاي بقى هيكون فيه مفاجأة لكل المتابعين العزاز على قلبي، واللي باشكركم على تعليقاتكم الحلوة، باشكركم على اللايك اللي دايمًا بتحطوه لي بتسعدوني، بتدخلوا على قلب السرور. ربنا إن شاء الله يسعد قلوبكم إن شاء الله جميعًا. ففعلًا يعني حابة بقى أقدم لكم هدية، وإن شاء الله بإذن الله هاعلن عنها في الفيديو الجاي. دمتم بخير وسعادة، وأتمنى اللي وصل معانا اللحظة الأخيرة دي في الفيديو لايك وشير وسبسكرايب وتعليق على الكل، عشان يوصل لك بإذن الله كل الفيديوهات الشيقة اللي جاية. ودمتم بخير وسعادة. مع السلامة.